مشاكل وهموم العالم محاوطين لين. كل ما اشوفهم مجتمعين كعيلة ومبسوطين بنقهر. لو انت شايفنا مش مرتبطين امال احنا ايه؟ رجا قلت لك بدي تحل لها القصة انت وياه. وهي بعالم تاني. عن جد حاسة حالي بطلة بقصة. قصة حب، يوميا بعد الأخبار على MTV.